صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والقود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي والطبل طبطب لي. طب لي والسقف سق لي والرقص قد طاب إلي. شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح ملالي في ملالي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمرني بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.